السلام عليكم. دغيا ندخلو في موضوع اليوم. جينا نهضرو واحد المقابلة ديال الرجاء العالمي، نهائي ديال الشامبيونز ليغ 1997. هي جيت بغيت نبين لكم الناس اللي ما تفرجوش في الرجاء في ديك الوقيته، نشوفوا واحد الفيديو ديال ال finale ديال الشامبيونز ليغ باش اغلبية يعرفوا علاش الجمهور الرجاوي، الجمهور اكثر الجمهور القديم، الجمهور اللي عايش ديك الفترة ديال الرجاء، عرفوا علاش ما مقتنعينش من 2000 وتقريبا غير 2013، نهضروا من 2013 علاش ما مقتنعينش بالرجاء رغم فوز بعض الالقاب وفوز سميتو، علاش ما مقتنعينش بالاداء ديالها. المهم ما نطولش عليكم، غادي نبداو الفيديو وديك الساعة نشوفوا الكرينطا والروح والطريقة باش كانوا كيلعبوا اللعابه وكيفاش كانوا كيتقاتلوا على الفرقة على ال tenue، واخا ما كان لا فلوس لا والو. المهم بداو الفيديو على بركة الله، وديك الساعة نتوما تقولوا في commentaire شنو كاين، وغتعرفوا علاش الاغلبية ديال الرجاويين ما مقتنعينش بالرجاء، ما مقتنعين نهائيا واخا بزاف ديال الحوايج. المهم بداو على بركة الله الفيديو، الرجاء FC جولد فيلدز الغاني، نهاية والسوداء. هذا محاولة ديال رضا الرياحي، جرينتو تبارك الله والو، كانوا كيشدوا الفرقة 90 دقيقة، كانوا كيشدوها في نص ال terrain ديالها. هاد الفريق الغاني باقي تيعقل هاد ال gardien هذا، كان شحف الرجاء في ديك ال finale، كان احسن لاعب في المقابلة. فهمي تبارك الله، شوف défense وطالع حتى زداكاد. الجمهور سمع الصوت ديال الجمهور، سبحان الله العظيم كي كان الصوت ديال الجمهور ديك ما كايناش حتى دابا، واخا دابا الجمهور يتراكدي، ولكن رضا الرياحي تبارك الله حتى هو كان. الرجاء في هاد الوقت كانت باي طريقه باغا تجيب هاد الماتش هذا، ما كانوا خسروا بواحد في ال aller وفي ال retour كانوا لعابه لاعبين مضروبين، نازير مضروب، مستودع مضروب، تقريبا اللعابه مبليسين، مجرم مضروب ولاعبين هاد الماتش هذا. نازير ال gardien كان عندهم هذا تنعقل عليه، كان شحال في الرجاء ال gardien. الرجاء كانت تقريبا ما كانت حتى 10 دقائق الاخرين. هذه ضربه راسية ديال جريندو، نزير الالي لعبوا بشعرو وال retour قرع. التذكير نزير لعب مرس في يدو، هشام بالماوي مستودع تبارك الله. انا شي واحد ديال مستودع دابا، شي واحد بحال مستودع دابا والله حتى الرجاء تولي شي واحد من المستودع تبارك الله، الصحة على قدا وكان نفيسة. زين لا زين تبارك الله، شوف لاعب ديال كان ديال بني ملال الجاري، كل ما الماتش كان كيتزاد الضغط، ولكن اللعابه بقاو في نفس ال rythme تبارك الله سبحان الله، نفس ال rythme، نفس ال rythme الماتش كامل. كرهنا الصراحة نشوفوا واخا شي عامين الرجاء بحال هذا ال niveau هذا صراحة، غير شي عامين الرجاء تكون في هذا ال niveau هذا، نديو شي جوج ديال الشامبيونز ليغ وشي جوج بطولات. هذا هو الهدف، التعادل، هذا هو البيت. والشاد اللي ما كنتيش كتشوف هاد الماتش هذا، حارس الدغاري سلامي ما كانش لاعب في هاد الماتش. الجمهور تبارك الله كان عند الرجاء الساعة، كانوا باقيين ما كاين زيلطرا لا حتى حاجة، ولكن راه هاد البيت هذا راه ما تماركا، ما شقت الانفس عاد تماركا هاد البيت هذا. ضربة الجزاء. في هذا الدور. رضا الرياحي بوب تيماركي، ديك الماركة رضا الرياحي. تذكير اوغندا هو اللي كان، اوغندا تبارك الله حتى هو كان في ال milieu. اوغندا هو اللي كان ضيع. اوغندا عاقل عليه، هو اللي كان ضيع. 15 اوغندا اوغانداغا كانت عليه شوية. اوغندا كانت مباراة تدريبية على سعيد الزدوق، كانت مباراة تدريبية. حتى هاد المذيعين ديال سعيد الزدوق ومحمد الحمار تما غبروا. باقي المقابلة ما انتهتش، ضربة جزاء دي ضائع. gardien فين كان تيخرجوا كانت قانونية، ما كانوش كيهضروا على les arbitres. الشادلي فين خرج؟ الشادلي هنا تبارك الله كان حسن من بن زكري والمنتخب، وكانوا كيلعبوا بن زكري وحسن حتى من البرازيل. جريندو هنا لعب مهرس حتى هو ونازير blessé لعبوا هذا الماتش. واللي غيقذف الان هو ترى عليه غير الوسط و gardien ما جداش. ديال الحارس كان جيد. اذا واش بامكان الرجاء يكون فائز باللقب والشادلي هو بطل اللقاء؟ ولكن لا. ريمي من موراه غيضيعوا واقيلا هما. ريمي تيقدر وتيسجل. اذا اللي غادي يقذف هو رقم 4 ابراهيم كوني، لاعب ديال الكوت ديفوار. مازال مورا هادي ويسجل. اذا مورا هادي لانه اللي مهم الان هو تسجيل ضربه جزاء. تيتيري فهمي كيماركي، يسجل فهمي تبارك الله بالشبكه بقوة فهمي. مورا فهمي ضربه الجزاء الاخيرة ديالهم كيضيعوها، فوز الرجاء البيضاوي باللقب. فوق سيدلي. ايوا كنتو معنا، هذا هو الفيديو. المهم فهمتوني علاش هضرنا، شنو ال message اللي بغينا نوصلو. ومعكم فيديو اخر ان شاء الله، وتهلاو في راسكم. السلام عليكم.